دعاء من استصعب عليه أمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناة أخبار ومعلومات. من فضلكم اللي أول مرة يشوفنا يشترك ويفعل الجرس علشان يوصلكم كل جديد. ما تنسوش كمان اللايك والشير علشان بدعمكم لينا بنقدم أداء أفضل إن شاء الله. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. أخرجه ابن حبان وغيره. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. شير حتى يعم الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.